شكرا على الإبلاغ. سيتم حجب هذه الصورة تلقائيا عندما يتم الإبلاغ عنها من طرف عدة أشخاص. بونو يستعد للرحيل عن إشبيلية. محمد الجزولي نشر في المنتخب يوم 5 نوفمبر 2022. يبدو أن أيام ياسين بونو حارس مرمى نادي إشبيلية باتت معدودة في الأندلس، حسب تقارير إعلامية بريطانية أكدت أن رحيله عن نيرفيون أصبح وشيكا. وحددت بطولة البريمير ليج لتكون وجهته القادمة. بونو بات منذ فترة تحت أنظار ناديين إنجليزيين هما ليدز يونايتد وويست هام يونايتد، والفريقان معا يرغبان في تعزيز صفوفهما بالتعاقد مع حارس مرمى من العيار الثقيل، لذلك يرغبان معا في ضم الحارس المغربي. وتؤكد ذات التقارير الإعلامية أن ليدز يونايتد هو الأقرب لحسم صفقة بونو بعدما هيأ نفسه للتعاقد معه، وقد يحدث هذا إما في يناير القادم وإما في الصيف المقبل، مع الإشارة إلى أن الدولي المغربي مرتبط مع إشبيلية بعقد حتى يونيو 2025. انقر هنا لقراءة الخبر من مصدره. مواضيع ذات صلة. العقد الاستباقي يغلق الباب أمام الراغبين في بونو. أندية إنجليزية تلاحق بونو وتسعى لإقناع إشبيلية للتخلي عن خدماته. وست هام قدم 18 مليون أورو لضم نايف أكرد. 3 أندية إنجليزية تريد بونو في الشتاء. بونو يتلقى عرضا مهما للانتقال إلى الدوري الإنجليزي.